عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم كما تشوفوا من العنوان مهم برشا اذا انت من الناس اللي تحب تعمل application خاصة بيك، اذا عندك بوتيك، عندك restaurant والا نادي رياضي، عن طريق الموقع هذا وعن طريق fichier Excel تنجم تعمل برشا تطبيقات باسرع وقت. يعني تخيلوا حتى لو ما عندكش فكرة على البرمجة تنجم تعمل تطبيق خاص بيك، واو كاش من هكا. لكن تبقى ديما تبقى كل حاجة standard، يعني ما تكونش حاجة personnalisée، لكن الطريقة تساعدك وما توحلش وتلقى solution. اذا انت مهتم باش تتعلم اشترك في القناة وفعل الجرس، اهم حاجة باش تدعمني. باش نخلي لكم حسابي على الانستغرام، ما تنسوش انكم تضيفوني وتتابعوني عليه. Donc سهلة برشا الحكاية، juste باش نمشيو للموقع هذا. الموقع بالطبيعة الرابط نتاعو تلقاوه في صندوق الوصف تحت الفيديو هذا، ادخلوا له. Sinon juste باش نعملو compte، كيما تشوفوا لازم تكونكتيو بال mail نتاعكم. Donc voilà كيما تشوفوا دي l'application نتاعي القديمة معناها اللي استعملتها، mais sinon juste نتوما باش تطلع لكم l'interface من غير هذه. Juste تعملوا لنا from template باش يطلعوا لكم برشا تطبيقات فيهم اللي بالفلوس وفيهم بلاش. Donc نتوما juste باش تلقاو لنا free تستعملوه، كي تلقاو لنا فما سوم طفيوه، خاطركم نتوما مش مستعدين انكم تحطوا فلوس، sinon هكاك ما عملنا حتى شيء. Juste par exemple باش نختاروا application. Donc كيما تشوفوا l'interface نتاع l'application كيفنيه، donc تنجم تنافيغي فيها تشوف شنو فيها exactement. ال menu هذا اش فيه، تنجم تزيد تنجم تنقص. ال recherche تمشي امورها 5 sur 5. نجم تكونتاكتي اللي عمل l'application هذه عن طريق ال bouton هذا، sinon باش تستعمل l'application هذه وتبدل فيها تكليك على ال bouton هذا. Donc تنجموا تبدلوا في style، كيما تنجموا تبدلوا في ال data، تنجموا تبدلوا في اي حكاية كيما تشوفوا لنا تنجموا تبدلوا في اللي تحبوا عليه. نجموا لنا زاده تعملوا edit كيما حكينا قلنا على ال fichier Excel، نجموا تبدلوا les images et cetera، برشا حاجات نجموا تبدلوهم بالنسبة للي موجود في l'application. تمشيو لنا ال paramètres، نجمو تبدلوا ال couleur نتاع l'application. Par exemple هي في ال noir نحطها في الابيض، شوفوا ما احلاها هكا. نجمو تبدلوا كل شيء، voilà لنا par exemple كل شيء خدام ومية مية. Par exemple هذه l'icône نتاع l'application، l'icône هذه وقت اللي تنستالي l'application كيما l'icône تاع الانستغرام، l'icône تاع فيسبوك، تطلع لكم في التليفون نتاعكم. Donc هذيك هي شنو اللي باش تطلع لكم. Par exemple نحنا باش نحطو نتاع juste معناها نجربو نعملو test، sinon نتوما لازمكم تعملوا لوغو خاص بالبوتيك نتاعكم، ما نعرفش شنو. Voilà كيما هكا باش تطلع لكم l'application، هذا اللوغو نتاعها. نجمو تبدلوا الالوان كيما تشوفوا لنا، تعرفوا الالوان وين. Par exemple احنا بدلنا الابيض بكري، donc juste كيما تشوفوا لنا مثلا هذه في ال vert، نبدلوا مثلا في الروج ولا في حكاية، يتبدلوا لنا les icônes. Voilà كيف هكا، voilà هكا اوضح. مثلا نحطوا لنا اصفر تتبدل، اخضر، اخضر غامق، ازرق. Voilà كيما تنجموا تبدلوا زادا كيما تحبوا نتوما الالوان، يعني الالوان الكل موجودين. فكرتني الفازة هذيا في الفيسبوك في الماسنجر تطلع الفازة هذه هكا، بدلوا الالوان الفازات. تنجموا زادا تبدلوا في ال fond كان ما في بالكمش. مثلا هذه système moderne، شوفوا كيفاش باش تبان، اختاروا اللي تحبوا عليه. Bon فماش برشا choix mais quand même bon هكا ça va. لنا تلقاو التطبيق، اسم التطبيق، لنا تلقاو ال description علاش يحكي التطبيق هذاك exactement، لنا اللي عمل التطبيق هذاك. Par exemple نجربوا نعملوا test، par exemple نحطو bon نحطو par exemple بالنسبة للتصاور، حسب رايكم كيفاش نبدلوا التصويره؟ سهلة برشا. راهو تمشيو site unsplash.com، تختاروا التصويره اللي تحبوا عليها. Par exemple نحطوا على نفس ال thème تاع l'application، تزيدوا تصويره كيف هكا، دوما تزوميو كيف هكا، تبقاو نازلين على ال souris وتسيبوا البقية زاده كيف كيف. Voilà والاخرى كيف كيف. Voilà كيما تشوفوا هذه هي l'application تاعنا. نتوما تنجموا تبدلوا برشا حاجات راهو. Donc voilà juste il suffit تكملوا التطبيق نتاعكم، تعملوا لنا تسجلوا الخدمة نتاعكم وتعملوا publish باش تطلع لك ال fenêtre هذيا. وكيما تشوف انه باش يعطيك رابط، الرابط هكا كيف تدخل لازمك تعمل scan كيما تشوفوه لنا على l'écran. نجم زاده تنفيتي صحابك عن طريق الرقم نتاعهم وتبعث لهم التطبيق نتاعك. Sinon فما طريقه هذيا واللي هي juste كوبيو ال lien اللي موجود هذاك يطلع لكم، كليكيو لنا، عملوا ajouter. Voilà، هذه هي l'application وتعملوا ajouter لنا. حطينا لوجو انستغرام، non، نحن حطينا logo انستغرام، mais كنا نجمو نحطو لوجو اخر. Bon، juste نتوما وقت اللي تستيو جربوا كيما تحبوا. Voilà، كيما تشوفوا هذه هي l'application نتاعنا. Bon، لازمكم juste تزيدوا تركحوا كل شيء، يعني juste وريتكم كيفاش تحطوا les images، كيفاش معناها تركحوا texte، كيفاش تبدلوا الالوان، حاجات هكا. احنا juste في الفيديو هذا جربنا عملنا test بسيط باش ما نطولوش في الفيديو وكل شيء. Voilà، هكا وصلنا لاخر الشرح، نتمنى يكون نال اعجابكم. اذا فاتكم وجربتوه رايكم في les commentaires، وهكا ما عليا كان نقول لكم نشوفكم في فيديو جديد.